السلام عليكم. وسموكم 144 184. الله يبارك. واش فيها معاود؟ تحب تخلي numéro ك ما عيطولك؟ كش ما عيطولك عليها؟ قلت لك تخلي numéro ك ما عيطولك، يعني نصور ونحطها من بعد في اليوتيوب. معليش دقيقة برك نصورها، خاطر ما صورتهاش. اكسمو 184. قد ال numéro تاع خويا؟ 07 75 10 17 84. واش فيها معاود؟ ما فيهاش. واش ماشية؟ موتور مريفيزي. ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. نشوفو J5. السلام عليكم. واش سموكم هنا؟ 50. واش الموتور فيها؟ la 10. تحب تخلي numéro ك معيطولك؟ يتفرجوها ولا يشوفوك ما تعجبهم يعيطولك مشتريه. معليش صورها برك ولا؟ J5 93. قداه ال numéro تاع خويا؟ 07 95 15 52 04. ربي يبارك فيك وربي يجيب السوق ان شاء الله. يس ترى تشوفوا التيكات هذه. السلام عليكم. وسموك معنا؟ بربي. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ نعم. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ كيفاش les numéros؟ هنا ويتفرجوا كيما اللي يحب يعيط. ايوا بدا نسلكو. ما تسلك حتى دور اخويا، شهر مجاني من الشركة تاع اليوتيوب. تاع البيضة هنا. تحب تخلي numéro؟ ايه مش خاصنا نصوروها شوية من قدام. قداه ال numéro تاع خويا؟ قداه ال numéro؟ 06 06 72 72 54 54 59 83. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصواب ان شاء الله. المرسيدس بري. السلام عليكم. السلام عليكم. تحب تخلي numéro صاحبي كش ما يطولك؟ تحب تخلي numéro كش ما يطولك؟ تخلي numéro كش ما يطولك. ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. نرجعوا. السلام عليكم. السلام عليكم هنا. باب الله. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ معليش. دقيقة برك. J5. فيها voile هذه؟ قداه ال numéro تاعك؟ 06 06 76 76 83 83 10 10 56. واش الموتور فيها؟ la 10. la 10. ربي يبارك فيك. تعيشها. السلام عليكم. السلام عليكم هنا. 40. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ تخلي numéro ك معايا طولك. قد الرقم؟ 07 73 30 39 14. ربي يبارك فيك. هذا جلال يعطيك الصحة. يوتيوب صاحبي جلال فيديو. ترانزيت. السلام عليكم. واش سامكم هنا؟ 120. واش ماشي؟ 437. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ هيا بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. السلام عليكم. السلام هنا. السلام، واش تحب تخلي numéro ك مع يطولك؟ تخلي numéro ك مع يطولك؟ قد الرقم تاع خويا؟ 06 58 54 28 28. واش الموتور فيها؟ la 11. بارك الله فيك. الفريكو حرار الفريكو سيكولار. Normalement تبان معاودة جديدة. نشوفو بوكسير. السلام عليكم. السلام عليكم. انا بربي تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ تخلي numéro ك معايا طولك؟ ها ها صبروها برك ولا ها. قد ال numéro تاع خويا؟ 06 68 61 14 21. ربي يبارك فيك. واش فيها معاودة؟ boîte caisse. واش ماشية؟ 361. موتور م révisé؟ ماشي م révisé. ربي يجيب السوق خويا ان شاء الله. بارك الله فيك. والله. السلام عليكم. السلام عليكم. انا الله تحب تخلي numéro الشيخ؟ نعم. تحب تخلي numéro ك معايا طول؟ ايه نخلي. صور الفرق. ايه صور. واش اعطيني ال numéro؟ chaîne في اليوتيوب برك جلال فيديو. الله يبارك فيك. 0699 0699 80 80 57 57 88 88. ربي يجيب السوق ان شاء الله. لا لا يجيب ربي. هاني نصورو. خليك. خليك كاين مليح هكا مليح. السلام عليكم. السلام عليكم عمي. عطونا 120. 120 ترونزيت. تحب تخلي حتى انت numéro ك مع يطولك عمي؟ نعم. تحب تخلي numéro ك مع يطولك؟ لا يوم دايرو الطفل وقيلا الاخر هذا هو يوتيوب عمي. نعرف. ربي يجيب السوق ان شاء الله. بارك الله فيك. شوفوا الماستر G5 شفناهم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هنا مازال تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ معليش. صوروه جي. مازال ما ساموش. قدام ال numéro تاع خويا؟ 065 065 91 91 13 14 13 14. واش فيه معاود؟ هذيك فوق الاخر واش يسمونه؟ واش ماشي؟ 450 400 موتور م révisé. ربي يبارك خويا وربي يجيب السوق ان شاء الله. نشوفوا الماستر هذا برك كنا. دقيقة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هنا 187. تحب تخلي ال numéro ك معايا طولك؟ معليش هاكو صبروا ولا واش عندك؟ هاكو نجي يا صاحبي ما كاين حتى مشكل. 139. فيش كيكة. groupe ولا شي groupe؟ Page في اليوتيوب. جلال فيديو. كاش ما جيتيش بعد تنجم تفرج تشوف les prix. قد ال numéro تاعك؟ 05 عمي. عطونا 187 100 87 0557 0557. زين اسمح لي. ها يا ربي سهل ماشي مشكل. تاعك يا اخي. واش سمو صاحبي؟ فريغو؟ Conteneur. Conteneur برك ماشي فريغو. الله يبارك. 89 سموه 280. 280. الله يبارك ما شاء الله. ال numéro تاع صاحبي. 087 0781 55 55 16 37. 16 37. ربي يبارك فيك صاحبي. تعيش. ميرسي. او باين ضيف ما شاء الله. تعيش.